طرق ابوك، طرق جدار. استمروا. هاي الكليشه، شنو هذا؟ الشكريه. وصلنا لختام حلقتنا، الى اللقاء. لا خلعي، تاثرت بالمسلسل هذا. وصلنا ختام حلقتنا، نقول تعبت لهنا. وصلنا ختام حلقتنا، ان شاء الله يا رب كل ايامنا افراح واعياد. تطلع.